السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في هذا ال tutoriel الجديد من لغة Visual Basic .NET. راح نتناولوا فيه كيفاش نشوفوا la transparence في DirectX 10، la version DirectX 10. راح نشوفوا ال démo فقط. كما راكم تشوفوا هنايا la transparency من ال zéro حتى الواحد، أو من الصفر حتى 100%. في الأخير نقول لكم إلى اللقاء، كاش سؤال ولا اطرحوه.